السلام عليكم. النهارده هنعمل لكم السابليه الفاخر بطعم احلى من المحلات وبأطعمه مختلفه. بقى احنا مزوقينه بقى باشكال مختلفه، لوتس، مربى، شوكولاته. بصوا، التزويق دي حاجه ترجع لكم. ممكن نعمل مربى بس، ممكن نعمل شوكولاته بس، الحاجه اللي بتحبوها تزوقوا بيها. ممكن تعملوه ساده ويبقى طعمه خطير على فكره، بس التزويق بس مع النصيحه ما تزوقوش الا الليله اللي انتوا هتاكلوا فيه، يعني ليله العيد بقى زوقوا، عشان الحاجات دي ساعات بتطرى، السكر بيطري، المربى بتطريه شويه. فاحنا التزويق يبقى الليله اللي هناكلها فيها او اليوم اللي هناكله فيه. نشوف بقى مكوناتنا مع بعض. مقادير السابليه بتاعنا محتاجين، انا هقول بالجرامات يا جماعه لان هي اصح طريقه لعمايل الحلويات هي الجرامات. 400 جرام دقيق، هشيل منهم بس معلقه واحط بدلها معلقه نشا كبيره. بيضه عليها فانيليا. 160 جرام زبده، و140 جرام سكر بودره. نشوف بقى نشتغل العجينه بتاعتنا ونحط فيها المكونات. هنزل بالزبده بتاعتي، ما تكونش ساقعه قوي ولا هي سايحه قوي، وعليها السكر البودره، ومستخدمه اللي هو الكف اللي هشغله. اول ما لونها يفتح بقى هنزل بالبيضه بتاعتي. بعد ما اختلطت كده كلها، الخليط اختلط كده، هنزل بقى بالدقيق، يا دوبك يتقلب تقليبه في الزبده والسكر والبيضه دي، واقفل على طول عشان العجينه ما تنشفش. انا حاطه على الدقيق معلقه النشا. بسم الله. وعلى اقل سرعه بقى عشان الدقيق ما يتنطرش في كل حته. بسم الله. العجينه لمت زي ما انتم شايفين كده، العجينه لمت اهي. انا عايزاها بس تتلم في ايدي كده، ما دام اتلمت كده خلاص، كده اتعملت، ما اقعدش بقى اعمل فيها. يعني حتى لو لقيتيها مفروله قدامك بس جمعتيها بايدك لقيتيها بتتجمع، يبقى كده تمام. خدت جزء من العجين وهزود له حبه كاكاو. الكاكاو ده انا نخلاه مش كتير يعني، وابتدي بقى ادخل الكاكاو في العجينه عشان تبقى بالكاكاو. عايزه تخلي الكميه كلها بالفانيليا، بتبقى الصراحه تحفه برده. معايا دلوقتي عجينه اللي هي بالشوكولاته والسابليه اللي بالفانيليا، هحطهم في كل واحده في كيس لوحدها واحطها في التلاجة لمده ساعه عشان اعرف افردها بين ورقتين زبده تستريح شويه. دي العجينه بعد ما ريحناها نص ساعه في التلاجة، هفردها بقى بين ورقتين زبده او كيس بلاستيك، كيسين بلاستيك كده بتوع التلاجة، وابدا افرد لحد ما تتفرد خالص تبقى رقيقه. ودي بعد بقى ما فردناها نبدا بقى نشكلها بالقطاعه، اشكال اللي تريحنا. عايزين نكبر شويه، عايزين تبقى مربعات. لو ما عرفناش نشيلها وننقلها للصينيه، بدخلها الفريزر كده بحالها بالورقه بتاعتها، اغطيها وادخلها الفريزر يا دوبك 10 دقايق بس عشان اعرف اطلعها. لكن هي طلعت معايا اهي، هرصها بقى على الصينيه بتاعتي. هاجي في نص الكميه بقى واعمل خرم في النص كده باي تب قدام معانا كده، واروح عامله كده اهو. بس الحركه دي اعملها في الصينيه احسن، يعني بعد ما انقلها في الصينيه ابقى اقطع بالدايره جوه الصينيه.
ودي بعد ما خلصنا الكميه هندخلها بقى الفرن على رف اوسط على حراره 160. السابليه بيبقى متحمص، يعني بيبقى لونه مش فاتح، لونه مغمق سنه شويه. ده شكل السابليه بعد ما طلع من الفرن، من ورا عامل ازاي، من ظهره ومقرمش وريحته تحفه. الريحه دي جايه منين؟ من نوعيه الزبده اللي هنستخدمها. ما دام هنعمل حاجه في البيت يبقى نستخدم مكونات نظيفه. اول حاجه الزبده تكون زبده نظيفه، زبده نيوزيلندي. يعني دي يعني ايه، مفيش احسن من كده، بتطلع ريحه وطعم تحفه وخطيره. الدقيق لازم يكون دقيق كحك، مكتوب عليه كحك وبسكوت. الدقيق اللي هو متعدد الاستخدامات ممكن او الاستعمالات دوت ممكن ما يظبطش معاكي في الزبده ويحتاج زبده اكتر، فتقولي ده المقدار او الطريقه مش مظبوطه. لا، هو بيبقى ساعات عيب دقيق، في دقيق بيحتاج زبده كتير. فعشان تطلع دي طريقه حاجه مظبوطه، حاجه مبقاش مكلفاها ونيجي نبوظها عشان حاجه بسيطه. التزويق ده بقى لذوقكم، هنزوق بلوتس، هنزوق نوتيلا، شوكولاته بيضه، شوكولاته غامقه، مربى. دي بقى حاجه ترجع لكم. وبألف هنا.